ازيكم يا حبايبي؟ النهارده معانا مسلسل جديد مليان إثارة وتشويق وألغاز كتير. يلا بينا نبدأ. بيبدأ المسلسل مع يوسف، وده بيكون إمبراطور الدولة العظمى، والخدم بتاعه واقفين حواليه وبيقولوا له إن الوزير بيطلب منك العودة للدولة بتاعتك عشان ترجع تدير البلد من تاني. ولكن يوسف بيقول لهم أنا مش سايب له ولد، خليه هو يدورها مكاني، ولو مش هيقدر خلي الوزير يمسك العرش مكاني. ولكن الخدم بتوعه مش بيكونوا مقتنعين بالكلام، فيوسف بيقول لهم انا ما عنديش كلام تاني، فبيقولوا له تمام وبيمشوا. وبعدها بنشوف بنت طالعه تجري، وبنعرف ان دي مريم امبراطورة دولة الوفاة، وبتقول له الحقني بسرعة، انا في ناس طالعين يجروا ورايا وعايزين يموتوني. ويوسف بيبص عليهم يلاقي فعلا في حراس ماسكين سيوف طالعين يجروا وراها، فبيقول لها استخبي بسرعة، وبيدخلها المركب بتاعه، وبياخد المركب وبيمشي بسرعة. واول ما الحراس بيوصلوا مش بيلاقوها. وبعدها يوسف دخل لمريم المركب وبيقول لها اطمني دلوقتي انت في امان. ولكن بنشوف مريم وهي تعبانه جدا، وبنعرف ان هي اخدت جرعه مخدر، فيوسف بيحاول يطمن عليها، ولكن مريم بتقع من طولها. وتاني يوم مريم اول ما صحيت من النوم بتبص على يوسف وبتشوف ان هو واقف بعيد وشغال، وبتفتكر اللي حصل معاها امبارح، فبتروح له وبتشكره وبتقول له اللي انت عايزه كله انا اقدر اعمله لك. قال لها وفري على نفسك، اللي انا عايزه انت ما تقدريش تعمليه. قالت له ليه؟ انت مش عارف انا مين؟ قال لها انا اعرف، انت امبراطورة دولة الوفاة. فمريم استغربت جدا وقالت له انت عرفت منين؟ قال لها من السلسلة بتاعتك اللي انت وقعتيها امبارح. ومريم بتاخدها منه بتقول لنفسها غريبة، يعني هو عارف انا مين ومع ذلك فضل واقف قدامي هادي مش خايف مني؟ ازاي الكلام ده؟ فمريم بتسأله بتقول له انت واحد من الناس العامة؟ قال لها كون ان انا اكون واحد من العامة دي حاجة جميلة جدا، على الاقل ان انا عايش بهدوء وبعيد عن اي مشاكل تاني. فمريم بتضحك وبتقول له انت فعلا عندك حق، برغم ان انا امبراطورة البلد ولكن الحراس بتوعي قلبوا عليا وكانوا عايزين يقتلوني، ويمكن لو كنت من عامة الناس ده افضل ليا. فيوسف بيقول لها انت الامبراطوريه عندها مشاكل كتير، اهمها ان انت ما عندكيش وزراء يساعدوكي في السلطه، وده حاجه بتخلي التمرد عليكي سهل جدا. ومريم بتقول له انا فعلا حاولت اعمل ديوان يساعدني في الرقابه ولكن فشل معايا. فيوسف بيقول لها اكيد الديوان لازم يفشل لان كلهم من بيوت عائلات كبيره، ولما يمسكوا الديوان مش هيهتموا بالبلد، هيهتموا ان هم يزودوا نفوذهم. وبيقول لها لو انت عايزه الفكره دي تنجح معاكي خلي الديوان بتاعك القائد بتاعه واحد من ابناء الناس العامه، على الاقل خالص هيكون عارف المشاكل بتاعت الناس وهيساعد ان هو يحلها، ومش هيهتم بنفوذ ولا مظاهر. ومريم بتبص له كده وبتستغرب وبتقول له انت شغال صياد بس ولا عندك شغلانه تانية؟ وهنا يوسف بيضحك وبيسيبها وبيمشي. وبعدها بنشوف الحراس بتوع مريم بيجوا لها بيقول لها احنا اخيرا لقيناكي. ومريم بتندهش جدا اول ما بتشوفهم، احنا انهينا على التمرد ودلوقتي تقدري ترجعي لمكانك بمنتهى السهوله. ولكن مريم بتبص ليوسف كده فبيقول لها انت بصالي ليه؟ روحي ارجعي لمكانك وحاولي تصلحي الديوان ده زي ما قلت لك. فمريم بتقول له انت اسمك ايه؟ قال لها انا اسمي يوسف. وبعدها بنشوف مريم وهي في القصر بتاعها وبتقول للحراس بتوعها احنا هنطبق قوانين جديده، اول حاجه هنشغل ديوان الرقابه تاني عشان ما يحصلش اي تمرد، وهنطلع مرشح يكون قائد الديوان ده. فالحراس كلهم بيسالوا بعض يا ترى مين اللي هيكون قائد الديوان؟ فمريم بتبص لهم كده وبتشوف عمر، وده بيكون نابغه في العلم بس من اسره فقيره وكمان صغير في السن، وبتسال نفسها مش هو ده الشخص المناسب زي ما قال الصياد قبل كده؟ فبتنده على عمر وبتقول له انت دلوقتي هتبقى المشرف الاول للديوان بشكل مؤقت. وعمر بيستغرب جدا وبيبص اللي حواليه ومش بيكون مصدق وبيقول لها انا؟ ومريم بتقول له اه انت. ولكن عمر بينزل على ركبته وبيترجاها ان هي ما تعملش كده، وبيقول لها انا قليل العلم والخبره، ازاي هتخليني مشرف الديوان؟ انا ما اقدرش اتحمل العبء ده. ولكن مريم بتقول له يا عمر انت استنى هنا والباقيين يطلعوا بره. فكلهم بينحنوا لها وبيمشوا، ومريم بتقرب على عمر كده وبتقول له قوم اقف على حيلك واتكلم معايا، وبتقول له انت واحد من اقرب الناس ليا وانا ما اقدرش اعتمد على حد في الموضوع ده الا انت، انا بثق فيه اكتر من اي حد. فمريم بتقول له ده غير ان نفوذ مشرف الرقابه ده كبيره جدا، وانا شايفه ان المنصب ده مناسب للشباب عشان يقدروا يظهروا قدراتهم، فانت ليه هترفض؟ وعمر كده بيفكر مع نفسه بيقول معقوله الامبراطوره واللي هي بتقوله ده؟ الديوان كله ناس من عائلات كبيره وانا شخص بسيط، ازاي هيخلوني اتحكم فيهم؟ هم كلهم مسنودين وانا ما عنديش عيله تحميني، ولو عرضتهم في حاجه اكيد هيموتوني. ولكن مريم بتفزع فيه، فعمر بيتخض وبيقول لها انا قدرتي ضعيفه ان انا اتحمل مسؤوليه زي دي، وفوق كده انا امي ماتت امبارح وابويا مش هيقدر يشيل مسؤوليه نفسه لوحده ولازم اساعد ابويا. وبيقول لها بعد اذنك يا ريت لو تشوفي حد اكفأ مني. وهنا مريم بتستغرب جدا وبتقول له انت ليه خايف قوي للدرجه دي؟ انت مش ابوك علمك ان انت تبقى شخص قوي؟ عموما انا ما يهمنيش، انا خدت
سمعت نصيحة من واحد حكيم بيقول إن هو المنصب ده لازم يكون فيه شخص شاب ومن عائلة فقيرة، وشايفاك أنت أفضل واحد للمنصب ده، ولو ما قبلتش فأنا هاخلي أبوك يحصل أمك. وعمر بيخاف جدا ومش بيكون عنده أي اختيار غير إن هو يوافق. وبعدها بنشوف عمر وهو راكب على الحصان بتاعه في وسط الحرس وبيسلم على الناس باعتبار إن هو بقى المشرف الجديد، والناس كلها بيكونوا فرحانين بيه جدا. وبنشوف يوسف وهو واقف شغال مع صاحبه، وصاحبه بيقول له أنت شفت المشرف الجديد؟ قال له آه. قال له ده شاب صغير وكمان عنده طلة كويسة، أكيد هيقدر يتحكم في البلد أفضل. فيوسف بيقول مفيش أي حاجة حلوة على فكرة في المناصب. فصاحبه بيقرب منه بيقول له أنت إزاي تتكلم كده؟ ده بقى المشرف الأول في الإمبراطورية. فيوسف بيقول له أنا حر، ابني وأنا أقول الرأي اللي أنا عايزه. فصاحبه بيضحك وبيقول له ماشي هنعتبر إن هو ابنك، بس ده لو كانت الإمبراطورة مراتك، غير كده لأ. فمرات صاحبه بتيجي وبتقول له يا يوسف أنت زيك زينا من العوام، إزاي تدي رأيك في حاجة زي دي؟ فيوسف بيقول لها إحنا مش كلنا بشر وكلنا زي بعض، إيه الفرق بقى ما بين أنا واحد من العوام وواحد إمبراطور؟ ما كلنا واحد. وبعدها عمر بيقرب على المكان اللي شغال فيه يوسف وبيقول للحراس بتوعه استنوا. بيقرب ليوسف وبيقول له ازيك يا بابا عامل ايه؟ فصاحبه ومراته بيستغربوا جدا. وهنا يوسف بيقول له ما شاء الله عليك هدومك كويسه. فعمر بيقول له انت هتفضل شغال صياد كده كتير، تعالى معايا نروح العاصمه وانا هعيشك عيشه مرتاحه. فيوسف بيقول له لا روح انت لوحدك، انا مبسوط في اللي انا بعمله. فصاحبه بيقرب له بيقول له انت متاكد ان ده ابنك؟ فيوسف قال له اه ده ابني ومن صلبي كمان. فعمر بيقرب عليه وبيقول له انا دلوقتي بقيت مسؤول كبير وانت لسه بتاع سمك زي ما انت، معلش تعالى معايا. ولكن يوسف بيرفض وبيقول له انا مش قلت لك قبل كده انك حتى لو بقيت مسؤول كبير انا هفضل شغال زي ما أنا. سيبني انا مبسوط في شغلي. ولكن عمر بيقول له انا دلوقتي بقيت قائد الرقابه في المملكه وكل العائلات الكبيره دلوقتي بيتربصوا لي، فانا عايزك معايا تساعدني وتسندني، ولو عرفوا ان ابويا شغال صياد اكيد ممكن يحاولوا يأذوه. فيوسف بيقول له انت قصدك ان الامبراطوره خلتك قائد لديوان الرقابه؟ فعمر قال له ايوه، الامبراطوره مقتنعه جدا ان انا انسب واحد للمنصب ده، وبيقول انا مش عارف مين ابن اللي اقنعها بالموضوع ده. فيوسف بيقول له يا ابني خليك محترم، انت ازاي تشتم حد ما تعرفوش؟ فعمر قال له يا عم بالراحه انا مش شتمتكش انت. وهنا عمر بيقول له ان سليمان وزير الامبراطوريه العظمى هيجي بلدنا كمان كام يوم عشان يناقش امر التحالف معايا، والامبراطوريه دي قوتها تعادل قوتنا 10 اضعاف، ولازم الوزير يعرف ان انا بر بابويا عشان يحترمني وهو قاعد معايا، ولكن طول ما انت شغال صياد كده اكيد هيبص لي بصه وحشه. فيوسف بيضحك وبيقول له اطمن انا هكلم سليمان وهعرفه ان انت بر بوالديك. وهنا عمر بيقول له انت هتكلم ازاي الوزير سليمان؟ انت تعرفه اصلا؟ فابوه بيقول له اه انا اعرفه. فبيقول له خلاص انا هسيبك دلوقتي تفكر براحتك وهجي لك بالليل. ويوسف بيكون متعصب جدا على ابنه وبيقول هو ازاي اصلا مش مصدقني ان انا اعرف سليمان، ولكن بيقعد يهزر مع صاحبه وابنه وبياخد الحراس بتوعه وبيمشي. وبعدها الامبراطوره بتروح ليوسف السوق وبتبص عليه من بعيد وبيبان جدا ان هي معجبه بيه. فليلى الخادمه بتاعتها بتقول لها ده مجرد واحد صياد وانت امبراطوره البلد، انت ازاي معجبه بيه؟ انا من رايي الموضوع ده مش هيليق خالص. فمريم بتقول لها هو انا كمان ماليش الحق ان انا اتجوز اللي انا عايزاه؟ ولكن ليلى بتقول لها لا لا انا مش قصدي كده خالص، انت واضح كده مالكيش في العائلات الكبيره، ولكن مش لدرجه ان انت تختاري واحد صياد، في شباب كتير موهوبين من ابناء العامه تقدري تختاري اللي انت عايزاه منهم زي عمر مثلا. فمريم بتقول لها لو ما سكتيش انا هجوزك للراجل بتاع اللحمه اللي واقف جنبه. وهنا ليلى بتقول لها خلاص انا هسكت خالص. فمقرب على يوسف يقول له انا عايز اتجوزك. ويوسف بيتصدم جدا من الكلمه لدرجه ان السمكه اللي كان ماسكها في ايده وقعت، وبيقول لها انت بتقولي ايه؟ فمريم بتقول له انت نمت معايا لما كنت في المركب بتاعتك، ليه مش قادر تتحمل المسؤوليه؟ وهنا صاحبه بيقول له انت من امتى تعرف بنات جميله بالشكل ده يا يوسف؟ انا عايز واحده انا كمان زي دي. فمريم بتحضنه وبتقول له ماليش دعوه انا عايز اتجوزك. وليلى بتكون بتبص لها ومستغربه جدا من اللي هي بتعمله. وهنا يوسف بيخاف جدا وبيرفض بيقول لها لا طبعا انا ما اقدرش، انت اصلا في سن ابني ازاي هتجوزك؟ قالت له ايه انت عندك ابن؟ قال لها اه. فمريم بتقول له طب انا لما كنت معاك ليه ما شفتش مراتك؟ فيوسف بيقول لها ماتت الله يرحمها. ومريم بتضحك جدا وبرضه بتحضنه وبتقول له ماليش دعوه برضه انا هتجوزك. واصحابه كل موجودين في السوق بيفرحوا بيقولوا له اتجوزها. وبيقول لمريم يا بنتي انت سنك صغير خلينا نروح نتكلم في مكان تاني. وبنشوف يوسف ومريم قاعدين مع بعض في مكان وبيقول لها انا شغال صياد وانت في العشرينات وانا سني في ال40، ازاي احنا نكون مناسبين لبعض؟ ومريم بتكون بصله كده بصه كلها رقه واحساس وبتقول له انا شايفاه مناسب مالكش دعوه. فيوسف بيقول لها انت امبراطوره ازاي الكلام ده ينفع؟ ومريم بتقول الناس بتحسد الامبراطور على حياته واحنا اصلا حياتنا صعبه. فيوسف بيقول لها عندك حق حياه الامبراطور صعبه جدا. فمريم بتقول له وانت عرفت منين؟ انت كنت امبراطور قبل كده ولا ايه؟ ويوسف بيستغرب جدا وبيقول لها ازاي اصلا اكون امبراطور وبعد كده اكون بتاع سمك؟ مش دي صعبه؟ قالت له اه فعلا وانا اصلا ما عنديش حد اثق فيه غير ليلى الخادمه بتاعتي. فيوسف قال لها عندك حق صعب جدا تكون امبراطور وتكسب ولاء كل الناس اللي حواليك. ومريم بتقول له ان الوزراء بيقولوا لها
لو انت ما اتجوزتيش فمش هيكون في وريث للعرش والامبراطوريه هتبوظ. والوزير سليمان كان جاي عشان كده، عشان يعمل تحالف بين المملكتين، وانا عايز اتجوز عشان ما يبانش المملكه بتاعتي مش مستقره. وبتترجى يوسف ان هو يساعدها ولو بجواز بشكل سوري. ويوسف بيقول لنفسه هو سليمان ده على طول موقعني في مشاكل، حتى لما سبت له البلد ومشيت برضه بيوقعني في مشاكل. ومريم بتقعد تضحك وبتقول له انت بتقول ايه؟ انت تعرف سليمان؟ قال لها اعرفه. قالت له اه سليمان وزير الامبراطوريه العظمى. انت تعرفه؟ ده من ساعه ما الامبراطور اختفى وسليمان صاحب اكبر نفوذ في الدنيا. انت تعرفه منين؟ فيوسف بيقول لها انا فعلا اعرفه قبل كده، ولكن مريم بتبص له وبتقول له يا ريت لو تساعدني. فيوسف قال لها لا معلش انا ما اقدرش، شوفي حد تاني غيري. ومريم بتمسك في ايده وبتقول له ساعدني من فضلك، وبتكون بتتدلع عليه كده. فيوسف بيقول لها يا بنتي سيبي ايدي عيب كده. وليلى بتكون واقفه وسامعه الامبراطوره بتقول ارجوك ساعدني، ويوسف بيقول لها بطلي هز، فاكيد فهمت غلط. وبعد ما بيسكتوا ليلى بتقول لنفسها ايه ده هو خلص بسرعه كده؟ فيوسف بيقول للامبراطوره خلاص ماشي انا موافق. قالت له فعلا؟ قال لها اه موافق. والامبراطوره بتقوم تشكره وبتبوسه من خده. وبعدها بنشوف مريم ويوسف في قصر الامبراطور، وهي بتقول له انا قررت ان انا اعلمك شويه حاجات بنعملها هنا في القصر. فيوسف بيقول لها لا شكرا انا بعرف كل ده. فمريم بتقول له يا عم انت صياد، انت عارف الحاجات دي ازاي يعني؟ انت لو غلطت غلطه واحده بس قدام اي حد هتبقى مشكله. فيوسف بيقول لها ما تخافيش انا بقدر اتعامل كويس مع المدنيين ومع العسكريين، وعارف ان الضباط بيلبسوا اللون الاحمر والعساكر بيلبسوا اللون البنفسجي، وعارف كمان اللبس بتاع الوزراء، وكل اللي انتوا عاملينه ده نفس الطريقه بالظبط بتاعه الامبراطوريه العظمى ومفيش فرق كبير. ومريم بتكون مندهشه بيه جدا وبتقول له يا عم انت فعلا صياد، ازاي عرفت كل ده؟ فيوسف بيقول لها ما تقلقيش انا صياد بس عندي فكره كويسه. فمريم بتقول لنفسها انا شكلي وقعت في كنز، وبتقرب عليه كده ويوسف بيكون خايف منها جدا وبتمسك ايده وبتقول له انا شكلي احبك اكتر ولا ايه؟ وبتقرب عليه عشان تبوسه، ولكن يوسف بيحط ايده على بقه. وبنعرف ان ليلى كانت جايبه لها اللبس الجديد بتاع يوسف، وبتشوف منظرهم كده فليلى بتتكسف وبتبص وراه، ومريم بتكون مكسوفه جدا وبتضحك وبتقول له انا جبت لك لبس جديد يليق بالامبراطور بتاع دوله الوفاء. ويوسف بياخد من ليلى الهدوم، وبعدها بنشوف يوسف وهو لابس لبس الامبراطور وبيكون فخور بنفسه جدا. وليلى ومريم بيكونوا باصين له كده وطايرين من الفرحه. فمريم بتقول لها ما تظبطي يا بنت، انت بتحبيه انت كمان ولا ايه؟ فليلى خافت جدا منها وبتقول لها لا لا انا مش قصدي حاجه. ويوسف بيقول لها ايه رايك في اللبس؟ قالت له احنا لو وقفنا جنبك هيبان ان انت الامبراطور واحنا اللي شغالين عندك، وبتكون فرحانه بيه جدا. وبعدها الامبراطوره بتاخد يوسف من ايده وبيمشوا وبيوصلوا على الحفله، وبيكون الشباب من العائلات الكبيره في الحفله وبيسلموا عليهم. والامبراطوره بتقول احنا النهارده هنستقبل الوزير سليمان وزير الامبراطوريه العظمى، فعايزين نعمل له استقبال كويس. ولكن كل الشباب بياخدوا بالهم من يوسف اللي مع الامبراطوره وبيسالوا نفسهم هو مين ده؟ وهنا مريم بتقول انا هعرفكم بيه، ده يبقى خطيبي واسمه يوسف. وكلهم بيندهشوا بيه جدا ومحدش بيكون مصدق، وبيسالوها من امتى وانتي مخطوبه؟ قالت لهم من فتره كبيره، كان شغال بره ولسه واصل المدينه بتاعتنا، واول ما وصل خطبني وانا جبته هنا عشان تتعرفوا عليه. وهنا كلهم بيبصوا على يوسف وبيحاولوا يفتكروه، خصوصا ان الحفله كان فيها ناس كبيره وكانوا عارفين الامبراطور بتاع الدولة العظمى اللي هو كان يوسف، فبيحاولوا يشبهوا عليه. معقولة يوسف ممكن يكون من الأسرة المالكة؟ ولكن بيسلموا عليه، وواحد بيسأله بيقول له هو انت من الامبراطوريه العظمى؟ وهنا يوسف بيقول له ايوه. وبعدها الشاب اللي بعده بيقول له طب انت كان منصبك ايه في الامبراطوريه العظمى؟ وهنا يوسف بيضحك وبيقول انا كنت من كبار المسؤولين بتوع العوام، فعشان كده عارف معظمهم. ولكن مريم بتمسك ايده مره واحده وبتقول له اسكت. وهنا واحد تاني بيساله بيقول له يعني انت مش امير من الامبراطوريه العظمى؟ فيوسف بيبص لمريم كده وبيقول له يعني تقدر تقول كده. فواحد من اللي واقفين بيعتذر له بيقول له انا كنت لسه بشبه عليك ان انا شفتك قبل كده، تقريبا كنت في السوق بتبيع سمك، بس انا بعتذر لك اكيد ده مش انت. وهنا يوسف بيقول له طب ايه المشكله يعني في بياع السمك؟ فالواد بيعتذر له بيقول له انا اسف انا كنت غلطان. قال له خلاص مفيش مشكله. وهنا الامبراطوره بتقول لهم ده هو لسه راجع من بره وما يعرفش كل حاجه هنا في البلد، لو انتوا عايزين تسالوا فغيروا الموضوع دلوقتي. فواحد من اللي واقفين بيقول لها الامبراطوريه العظمى مكان كبير جدا ونادر جدا لما نقابل منه امير زي يوسف، يا ريت يحكي لنا عن اي قصص هناك في الامبراطوريه. وكلهم بيوافقوا، يعني عندكم مثلا الوقت اللي احنا فيه ده عندهم هناك ده موسم ولادة النعاج، انما الامبراطوريه كلها بتتحرك في الشمال عشان تقدر تهاجم الممالك اللي هناك. وعشان كده سليمان وزير المملكه جاي لكم هنا عشان ياخد منكم الامدادات والمواد الغذائيه قصاد التحالف اللي هيعمله معاكم. وكلهم بيخافوا جدا من اللي هو بيقوله. وبعد كده يوسف بيقول لواحد من اللي واقفين زي مثلا عيلتك عددها كبير وبتخزن المواد الغذائيه بشكل كبير جدا، فلو انتوا طلعتوا اللي عندكم اكيد سليمان هيجي ياخد منكم بس اللي هو عايزه ويسيب لكم الباقي. وهنا مريم اتعصبت جدا وقالت له انتوا من امتى اصلا بتخزنوا المواد الغذائيه؟ قال لها احنا عددنا
عددنا كبير شوية فطبيعي ان احنا نخزن الاكل. ولكن يوسف بيقول لها الحركة دي بيعملها هنا كل العائلات الكبيرة، حاولي تتحكمي في نفسك وتصلحي الموضوع ده بعدين عشان محدش ياخد باله ان انت متعصبة، وخليكي فاكرة ان دايما الامبراطور ما ينفعش يبين غضبه او انبساطه. وبعدها يوسف ومريم بيضحكوا عشان يعدوا الدنيا. فبعدها يوسف بيقول لهم بس المواد الغذائية مش اهم حاجة، لازم تركزوا اكتر على الحرير والملح والحاجات التانية، ودي بالنسبة لهم تجارة اكبر بكتير وليها فلوس اعلى. فواحد من اللي قاعدين بيكون اسمه الشيخ جمال، وده من اكبر المسؤولين سن في مملكة الوفاء، بيروح ليوسف وبيقول للامبراطورة معلش هستأذنك لو هاخد يوسف منك شوية اقعد اتكلم معاه على انفراد. فمريم بتوافق وبياخده ويمشي. وجمال بيقول له ان اغلب العائلات الكبيرة هنا نفسها تتاجر مع الامبراطورة وعايزين نحقق ثروة اكبر من اللي عندنا، فانا كنت بفكر في العرض اللي انت بتقوله اللي هي تجارة الملح والحرير. وهنا يوسف بيضحك وبيقول له طب مش عيب ان انت تكسب من مشاكل البلد؟ فالشيخ جمال بيضحك وبيشاور للحراس اللي حواليه ان هم يدوا ليوسف حاجة يشربها. ويوسف قبل ما يشربها كده بيشمها وبيقول دي خمرة الياقوت من مملكة الياقوت اللي بعتها للامبراطورة. فجمال بيقول له برافو عليك ان عندك معلومات تجارية كبيرة جدا، احنا فعلا جايبينها من هناك بسبب اللي احنا بنشتغل معاهم هناك في التجارة، ومش بنقدم المشروب ده الا في المناسبات الكبيرة بس. فيوسف بيقول له مش مشكلة، كده كده المشروب ده موجود عندنا منه كتير في الامبراطورية العظمى، لو انت عايز منه ابقى اجيب لك كل اللي انت محتاجه. وهنا جمال بيفرح جدا وبيشكره وبيقول له انا مش بس عايز منك المشروب ده انا عايز الحرير والشاي والملح والحاجات اللي انت قلت عليها اللي فيها مكاسب كبيرة. فيوسف قال له مفيش مشكلة، انا اقدر اساعدكم، بس في الاول قبل اي حاجة لازم تدعموا الامبراطورة لانها هتكون مراتي بعد كده وحياتها تهمني. فواحد من الشباب قال له اكيد احنا هندعمها وهنقف في صفها في اي حاجة هي تعملها. فيوسف بيسأل الشيخ جمال بيقول له طب وانت ايه رأيك؟ وهنا الشيخ جمال بيضحك وبيسكت. فيوسف بيسيبه ويمشي. وبعدها بدأ مسؤولين العائلات الكبيرة يقربوا من الامبراطورة، وواحد منهم قال لها انت كنت بتقولي الفترة الأخيرة ان احنا عندنا نقص في الفلوس، انا معايا فلوس كتيرة جدا واقدر اتبرع لك ب3 مليون قطعة من الفضة. وهنا الامبراطورة بتتصدم وبتقول له انت مش قلت قبل كده ان بيوتكم ما فيهاش اي فلوس زيادة؟ وهنا الراجل بيضحك وبيقول لها انت هتعملي مشروع في البلد وعشان الاجيال الجاية احنا لازم نساعد، حتى لو كنت فقير لازم ان انا ادعم المشروع بتاعك. وهنا مريم بتستغرب جدا من كلامه، ويوسف بيكون قاعد ياكل وبيتفرج على اللي بيحصل من بعيد. وهنا الشيخ جمال بيقول لها على فكرة ال3 مليون قطعة اللي هو عارضهم دول مبلغ بسيط جدا عشان المشروع اللي انت هتعمليه، واجور الناس كمان اللي هتشتغل هيكون ناقصه بس حوالي 10 مليون قطعة تاني، والمبلغ ده انا برضه هدفعه. وهنا مريم بتتصدم جدا من كلامهم ومش بتكون مصدقة نفسها. ولكن فجأة مبعوث الامبراطورية العظمى بيوصل وبيدخل لهم الحفلة، ولكن اول ما بيعدي من الباب بيتشنكل وبيقع على الارض. فيوسف بيقعد يضحك عليه، ولكن الراجل بيخش لهم الحفلة بيقول لهم كويس ان انتوا كلكم هنا موجودين، اقفوا بقى صف واحد عشان سليمان جاي ورايا. وهنا جمال بيقرب على الراجل ده وبيكون اسمه طارق وبيقول له انت ازاي توصل هنا وما تسلمش على الامير التاسع بتاعكم؟ قال له امير التاسع مين ده؟ قال له خطيب الامبراطورة بتاعتنا. ومريم بتكون واقفة مش عارفة تعمل ايه. فطارق بيقول له هو فين؟ فجمال شاور له على يوسف وبيقول له مش هو ده الامير التاسع من الامبراطورية بتاعتكم؟ وطارق بيقرب ليوسف كده ولكن يوسف ضرب ايده. فطارق بيقول له انت ازاي تتجرأ وتعمل كده؟ قال له انت مش عارف انا مين ولا ايه؟ ومريم حطت ايديها على وشها من الصدمة وخلاص عرفت ان الدنيا كلها كده بتبوظ. فطارق بيقول له وانا اعرفك منين؟ مين انت؟ ولكن يوسف بيبتسم كده وما بيردش عليه. فالشباب اللي واقفين بيسالوا لو فعلا يوسف كان من الاسره المالكه ازاي طارق ما يعرفوش؟ وهنا طارق بيعرفهم بنفسه وبيقول لهم تقريبا انا ابن اخو الامبراطور بتاع الدوله العظمى اللورد الرابع في الاسره الحاكمه، ومع ذلك انا عمري ما شفت الراجل ده قبل كده. فيوسف بيقول له انا مش هلومك ان انت ما تعرفنيش، انت كده كده لسه رتبتك قليله ومش شرط انك تعرفني. وهنا كل الشباب مش بيكونوا مصدقين يوسف، وواحد منهم قال له انا كده افتكرت انا شفتك فين، انت كنت بياع السمك اللي واقف في السوق. ومريم حاطه ايديها على وشها ومش عارفه تقول ايه، ولكن يوسف قال لهم انتوا زعلانين ليه؟ انا فعلا كنت ببيع سمك. والامبراطوره بتبص له كده وقال لها ما تستغربيش انا فعلا كنت ببيع سمك. فالناس بيقولوا يعني كده الامبراطوره خدعتنا. واحد بيقول لها معلش اعذريني انا دلوقتي في بيتي ما عنديش زياده من الحبوب. والتاني اللي قال لها هديكي 3 مليون قال لها معلش انا ما عنديش فلوس زياده. حتى الشيخ جمال قال لها يعني انت جايبه بياع سمك عشان تضحكي بيه علينا؟ طب انا كمان سحبت كلمتي. ولكن هنا يوسف بيقول لهم هي ملهاش دعوه باي حاجه، انا عشان طمعان في الفلوس والسلطه بينت ان انا امير من الدوله العظمى وانا اللي خدعتها وزي ما خدعتكم كده بالظبط. فالامبراطوره بتمسك ايده كده قال لها ما تقلقيش انا هبقى كويس، بس دلوقتي لازم اروح اكمل شغل زي ما احنا دلوقتي انتهينا، كملي انت معاهم وانا هروح اكمل شغلي. ولكن واحد من الشباب بيقف قدامه بيقول له انت خدعت الملكه وخدعتنا، ازاي دلوقتي عايزنا نسيبك تمشي؟ ده عقوبه اللي انت عملته ده ان احنا نقطع راسك. ولكن يوسف بيضحك والامبراطوره بتدافع عنه بتقول حتى لو كان بياع سمك انا اللي اخترته ومحدش ليه دعوه انا اختار ايه وما اختارش ايه. وكلهم بيكلموا الملكه وبيتعصبوا عليها بيقولها انت مجنونه، عايز تاخدي واحد بياع سمك وتسيبي الامره؟ قالت له انا حره، انا هنا صاحبه الكلمه.
هنا؟ قال لها انت ابوكي ما ماتش وسلمك السلطه عشان تحكمي فيها بالعاطفه بتاعتك، احنا هنا كلنا لينا راي، وباللي انت بتعمليه ده دولتنا كلها هتبوظ على ايدك. وهنا طارق بيقول لهم مشاكلكم دي روحوا خلصوها مع بعض براحتكم، انما انا بالنسبه لي الراجل ده انتحل صفه امير من دولتنا ولازم انا اللي اعاقبه. وبينده الحراس بتوعه ان هم يجوا ياخدوه ويقطعوا راسه. والوزير سليمان فعلا بيدخل القاعه هو والحراس بتوعه، وطارق بيروح يستقبله وبيقول له انا في حد ظلمني هنا. فسليمان قال له ايه اللي حصل؟ قال له الشخص ده عمل ان هو امير من الامبراطوريه بتاعتنا وهزقني وانا عايزك تاخد حقي منه. ولكن سليمان اول ما بيلف وشه ويشوف يوسف بينزل على ركبته بسرعه، وكلهم بيتصدموا منه حتى يوسف بنفسه استغرب من ردة فعله، وبيشاور لسليمان ان هو يقف. وهنا مريم بتقول له انت مبعوث اكبر دوله عندنا، ازاي تنحني للامبراطور بتاع دوله تانية؟ ولكن بيبعد مريم عنه وبرضه بيبص ليوسف وهو قاعد على ركبته. والناس اللي موجودين كلهم بيستغربوا، بيقولوا سليمان لما كان بيوصل اي بلد كان الاباطره هم اللي بينحنوا له، انما دلوقتي هو اللي منحني للي اسمه يوسف ده، ايه اللي حصل؟ ولكن يوسف بيقرب على سليمان وبيساعده انه يقوم. وسليمان اول ما بيقوم بيضرب طارق على وشه وبيقول له اعتذر للامبراطور فورا. وطارق بينحني له وبيعتذر له، ولكن جمال بيقول له انتحل صفه امير، انت ازاي تعمل كده معاه؟ فمريم بتقول هو ما انتحلش صفه امبراطور ولا حاجه، هو خطيبي. فسليمان بص له كده وقال لها انت متاكده ان هو خطيبك؟ يعني انتوا قريب هتتجوزوا؟ ولسه مريم هتقول له قريب، ولكن سليمان بيزعق فيها وبيقول لها انت حددت يوم الجواز امتى؟ اليوم ده انا لازم احضره. وهنا مريم بتقول له يوسف انت تعرف سليمان منين؟ قال لها ده موضوع كبير قوي هبقى اشرحه لك بعدين. وهنا يوسف بيستأذن عشان يمشي، بيقول لها انا لو قعدت هنا تاني ممكن راسي تتقطع. فسليمان بيقول له ومين اللي يقدر يتجرأ يعمل معاك كده؟ وبيفزع في كل الناس الموجودين بيقول لهم مين اللي كان عايز يعمل كده؟ لحد ما واحد من اللي واقفين بيزق الواد اللي كان عايز يعمل كده قدام. واول ما سليمان بيبص له الواد بينزل على ركبته بيقول له انا ما كنتش اعرف فعلا ان هو امير، انا كنت احسبه شخص كذاب وعشان كده كنت عايز اعاقبه. ويوسف بيشاور لسليمان وبيقول له اوعى تقول اي حاجه. وهنا سليمان بيقول لهم ده مش بس امير، ده حاجه اعلى من الامير. ولكن يوسف بيشاور له بسرعه بيقول له اسكت خالص اوعى تقول اي حاجه. فسليمان قال ده كان ضيفي الشخصي اللي هيجي يقعد معايا في الدوله، واي حد يتجرأ ان هو يمسه انا اللي هوقف له. وبيأمر الحراس بتوعه ان هم يضربوا طارق 80 ضربه، ولكن طارق بيقعد يتحايل عليه بيقول له طب خلاص خليها 20 بس. ومريم ويوسف بيقعدوا يضحكوا، فقال له تمام 20. وبيبص للشاب اللي قاعد تحت رجله ده والشاب بيكون خايف منه جدا، فبيقول له يوسف انت عايزنا نعمل معاه ايه ده؟ بيقول له والله انا شايف ان هو شاب صغير مش مستاهل العقاب، خليها اخر مره ومش هيكررها تاني. وفعلا سليمان بيقول له خلاص ارجع مكانك. والشاب بيعتذر ليوسف وسليمان جدا، والباقيين كلهم اللي واقفين بيعتذروا ليوسف. وبعدها بنشوف عمر بن يوسف كان متاخر على الحفله وطالع يجري، ويوسف كان معدي من جنبه. فاول ما عمر بيشوفه بينده عليه ويوسف بيتصدم منه وبيقول له انت ايه اللي جابك هنا؟ وايه اللي انت لابسه ده؟ اوعى تكون سرقته. فيوسف قال له يا ابني احترم نفسك، هو ابوك حرامي؟ ايوه صح انا افتكرت الموضوع بتاع الوليمه ان هم كانوا عايزين يعملوا فيها سمك وانت اكيد جاي هنا عشان السمك. قال له فعلا انا جيت هنا عشان اوصل السمك مش اكتر. وهنا عمر بيقول له طيب بعد ما تخلص شغلك ما تطلعش من الباب الكبير، اطلع من الباب اللي وراني بتاع الجنينه وما تخليش اي حد يعرف انك ابويا. وهنا يوسف بيتعصب عليه جدا وبيقول له انت بتستعار من ابوك ولا ايه؟ بس جوه القاعه دي موجود كبار الشخصيات ومش عايزهم يشوفوك عشان ما حدش يأذيك، خصوصا انك شخص فقير مش من مقامهم. ولكن الامبراطوره وسليمان كانوا طالعين فعمر بيسلم عليهم. فسليمان بيقول له انت تعرف الراجل اللي وراك ده؟ فعمر قال له لا انا ما اعرفوش. ويوسف بيكون متعصب جدا، فسليمان بيقول له لو انت ما تعرفوش اوعى من سكتي. وبيروح ليوسف وبيقول له مفيش فتره افضل من دي احنا نتكلم مع بعضينا ونفتكر اللي فات، خلينا نتمشى شويه. ولكن عمر بيقول له انت تعرفوا بعض منين؟ فسليمان قال له انت مالك؟ اقف ساكت وسط اللي واقفين وخلاص. فعمر قال ده ابويا، وكل اللي واقفين اتصدموا من الكلمه. وسليمان بيسال يوسف بيقول له هو فعلا ده ابنك؟ قال له مستحيل انا ما اعرفوش مين ده اصلا. وبياخد سليمان وبيمشي، وعمر بيكون زعلان جدا وبيخبط على الارض ومش بيكون فاهم ابوه عمل كده ليه. ومريم بتنده عليه بعصبيه كده وبتقول له عمر قوم اقف. واول ما بيقف بتقول له برافو عليك انت افضل واحد للمنصب ده، انا ما كنتش غلطانه لما اخترتك. والشباب اللي واقفين بيقولوا له مش عيب لما تقول على اي حد كبير كده ان هو ابوه؟ قال لهم انا مش بقول اي كلام وخلاص، ده فعلا ابويا الحقيقي.